أقدم لكم من قناتنا الجديد الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من أبو بكر شاعر فذ. قبل دخولي كان يقرأ علينا قصيدة عن الديك. قلها بالله عليك، أكمل ما كنت قد بدأت، أو هاتها من أولها. كنت أقول: مغرد الليل ما يألوك تغريدا، مل الكرى فهو يدعو الفتية الصيدا، مذكرا بابنة العنقود حين حكت له الثريا قبيل الصب عنقودا. سنعفيك من الشر، ولكننا لن نعفيك من الشعر. ستسمعنا من شعرك. ولكنني لا أقول شعرا في الديكة. فيما تقول إذا؟ في الصقور، في النسور. أشك أنك شاهدت نسرا أو صقرا. بل شاهدت. أين؟ هنا. أبو الحسن علي بن أحمد المري الخراساني. هذا يعني أنك كتبت عني؟ أي مجد لم أكن أحلم به. كم أنا تواق لسماع ذلك. لا افتخار إلا لمن لا يضام، مدرك أو محارب لا ينام. شرق الجو بالغبار إذا سار علي بن أحمد القمقام. لو حمى سيدا من الموت حام لحماك الإجلال والإعظام. هابك الليل، هابك الليل والنهار، فلو تنهاهما لم تجز بك الأيام. ضاق ذرعا بأن أضيق به ذرعا زماني، واستكرمتني الكرام. واقفا تحت أغمصي قدر نفسي، واقفا تحت الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من المسلمين هذا الفيديو. شكرا على الاشتراك.